السلام عليكم واهلا بيكم حلقه جديده من دوري ابطال الاكل على سبراي فود. النهارده معانا حاجه جديده، فاكهه بمناسبه مهرجان المانجا وموسم المانجا. في حلقه مانجا مهرجان المانجا معانا 6 انواع. بمناسبه بقى الاعداد اللي احنا بنجيبها، الناس بتطلب اعداد اكتر، مثلا 8 او 16. بنبقى عايزين نجيب 8 مثلا او 16، بس المحلات والحاجات اللي بتقدم الحاجات نفسها، المنتج نفسه تبقى يعني ايه ضعيفه شويه. مثلا هتيجي كمله عدد بالظبط، يبقى ترتيبها بعيد، فاحنا ما بنجيبش غير الاقوياء التوب عشان يبقى فيه تنافس قوي. وان شاء الله يعني نحاول بقى نجيب 8 بعد كده طب مثلا، بس بعد ما نطلع طبعا في الاماكن المحافظات الكبيره اللي فيها مطاعم كبيره او المنتج بكذا نوع او كذا شكل متوفر وكده، فهتبقى اسهل. في اماكن مش بتلاقي فيها اماكن او محلات كتيره، بيبقى فيها ايه عشان تجيب كذا محل عشان تعمل قرعه، مثلا دور الثمانية او دور ال16، فطبعا دي اللي مقصره. فاحنا بنبقى عايزين نعمله كده، بس مش لاقيين حد قوي يدخل معانا المنافسه. بس ان شاء الله في الحلقات الجايه نعمله كده. ندخل معانا من دلوقتي مهرجان المانجا والمنافسه. معانا 6 انواع مانجا، هندخل في المنافسه على طول والقرعه، والست انواع هتعرفوهم بعد ما نعمل القرعه. المفروض الحلقه دي طبعا كانت تبقى نروح مهرجان المانجا في اسماعيليه مثلا، ونتكلم بقى عن المانجا وانواعها واشكالها وكده، او نروح مزرعه وكده. بس يعني عملناها بقى بشكل تاني، ان شاء الله نعملها بعد كده في المستقبل ان شاء الله. نبتدي كده معانا بالقرعه. اول نوع مانجا معانا 6 انواع زي ما قلت. اول نوع معانا المانجا النعومي. المانجا النعومي وجمال المانجا النعومي هتلاعب مين بقى يا ترى؟ هنشوف. المانجا النعومي هتلاعب المانجا الصديقة. الصديقة دي مش عارف تعمل الصداقات دي ولا ايه، مش عارف. كده معانا اول مواجهة، المانجا النعومي في مواجهة المانجا الصديقة. نشوف المواجهات اللي بعد كده. المواجهة اللي بعدها المانجا العويس. معانا نوعين وهتعرف دلوقتي. العويس العادي، دي عويس عادي هتلاعب السكري. المانجا العويس هتلاعب المانجا السكري. هنشوف. طبعا المانجا دي كلها اللي معانا اسماعيلاوي. كنا عايزين نروح مهرجان المانجا بس ما حصلش بقى اي ظروف. معانا المانجا الزبديه هتلاعب مين بقى؟ كده انا عارفه اصلا. يعني المانجا الزبديه هتلاعب المانجا العويس الفاخر. معانا نوع السادس عويس فاخر، يبقى عويس عادي وعويس فاخر. هتلاعب الزبديه. المواجهات اللي عندنا، اول المواجهه المانجا النعومي هتلاعب المانجا الصديقه، والمواجهه اللي بعدها العويس هيلاعب المانجا السكري، والاخيره الزبديه هتلاعب العويس الفاخر. ويلا بينا وندخل في المواجهات القويه جدا. اول مواجهه معانا الصديقه في مواجهه النعومي، ونشوفوا الاثنين. يبقى كده معانا اول مواجهه تبقى ما بين المانجا النعومي والمانجا الصديقه. فنشوف ونقيم هنقيم بقى المره دي، عشان معانا احنا فاكهه ومانجا بالتحديد مهرجان المانجا. هنقيم، هنلغي طبعا التغليف والخدمه وكده، وهنقيم من الجوده، الطعم والسعر. الطعم كده هيزيد معانا، هيبقى 8، والسعر هيبقى 3 زي ما هو. يبقى كده مجموعهم 8 و3 مجموعهم 11 كلاعب الكوره بالظبط، كفرقه الكوره. فندوق معانا المانجا النعومي. طبعا المانجا لها كذا طريقه اكل، بس احنا بناكل بقى كده مفيش استعداد، بنعمل حلقه وعندنا كذا نوع مانجا فعايزين نخلص. الاتنين روعه روعه روعه. يعني مانجا من اكتر الفواكه اللي كل الناس بتحبها. اغلب الناس يعني بتحب المانجا بصراحه. هي طبعا المانجا الصديقه والمانجا النعومي سبحان الله الاتنين وقعوا مع بعض، الاتنين شبه بعض. في ناس بتتلخبط ما بينهم. انا عن نفسي الاتنين كنت ممكن اتلخبط شويه لو مش عارفهم قبل كده، هتلخبط ما بينهم. بس يعني واحد قدر يطلعهم. نقيم ونشوفوا بقى مين اللي هيكسب في المواجهه دي. المواجهه دي صعبه جدا، الاثنين بصراحه طعمهم اجمد من بعض. يعني زي ما قلت مانجا كل اشكالها حلوه. نقيم طبعا من الجوده والسعر. طعم الاثنين، طعم طبعا قلنا من 8، فالصديقه عديها، صديقه حلوه جدا، والاثنين ينفعوا للاكل. يعني هما اكترهم النعومي او
او الصديقه، الاتنين بيبقوا للاكل، ممكن يتعملوا عصير طبعا بس هم اصلا للاكل، الاكل بقى والحاجات الحلويات والجاتو والحاجات دي ممكن تعمل منهم. فانا دي تفضيلات شخصيه وكل واحد اذواق، والاكل اذواق وكل حاجه اذواق. فمن وجهة نظري عدي الصديقة عديها 7/8، والنعومي عديها 8/8. والسعر الاتنين، السعر الكيلو في النعومي ب70 والصديقة ب70، فالاتنين هياخدوا 3. فالصديقة كده هتبقى 10 والنعومي هتبقى 11، ونعلن فوز النعومي على الصديقة 11/10. منافسة قوية جدا جدا جدا. وانا في الاخر هقول لكم وجهة نظري الشخصية في المانجا، يعني تفضيلاتي. فالنعومي وصلت معانا للنهائي والصديقة خرجت. ندخل بعد كده في المانجا اللي بعدها. معانا تاني مواجهة، المانجا العويس العادي ضد المانجا السكري. الاتنين اسماعيلاوي طبعا بيضربوا في بعض، اسماعيلية. بكل تحياتي لمحافظة اسماعيلية وفريد الاسماعيلي وتوفيق. معانا بقى السكري في مواجهة العويس العادي، ونشوفوا كده ايه ونقيمه. مواجهة برضو صعبة، الاتنين انواع جامدة. نقيم بقى من الاثنين. معانا السكري والعويس من وجهة نظري، ونشوفوا مين اللي هيكسب. اول حاجة الجودة اللي هي الطعم، اللي قلنا من 8، عدي السكري عديها 8/8، والعويس عديها هي كمان 7/8. اما السعر، سعر المانجا السكري الكيلو ب40 جنيه، والمانجا العويس الكيلو العويس العادي ب85. فعدي السكري 3/3 وعدي العويس 2. يبقى كده العويس معانا 9/11، والمانجا السكري اخد 11/11. فايه نعلن فوز المانجا السكري على العويس العادي، وكده معانا العويس خرج والسكري اتأهل للنهائي. اخر مواجهة معانا بقى المانجا الزبدية والمانجا العويس الفاخر. طبعا المانجا الزبدية دي مانجا تخزين، تشيلها في الفريزر بقى ايه، بتاعت العصاير والمطاعم بتستخدمها، كل المحلات بتخزنها طول السنة وتستخدم المانجا طول السنة، عشان المانجا طبعا الموسم بتاعها بيبقى في الصيف اللي هي شهر 7 وشهر 8، بعد كده الموسم بينتهي. الناس بتستخدمها طول السنة بقى في الحلويات وكده، فالتخزين بتبقى المانجا الزبدية دي طبعا حسب الناس الخبراء في المانجا هم اللي قالوا كده. فمعانا العويس الفاخر ومعانا المانجا الزبدية. شوفوا ايه المواجهة دي هتصفر عن ايه. هنشوف ونقيم ونقول بسم الله. نبتدي بالعويس الفاخر. بسم الله. مهرجان المانجا يا جماعة واسماعيلية، عايزين نروح اسماعيلية نشوفها كده، نشوف مدن القناة والنادي الإسماعيلي. إن شاء الله انتظرونا في جولات وفلوجات قوية جدا في المحافظات. ندخل بقى ايه نقيم المواجهة الأخيرة. منافسة بصراحة، كل أنواع المانجا جامدة بصراحة كلها. بس لاحظت حاجة، إن المانجا في مانجا بتبقى لونها فاتح شوية، أصفر فاتح، وفي مانجا بتبقى لونها أورنج غامق شوية، بتلاقيه قوي. تلاقي المانجا صفرا مصفرة وفي مانجا. فنشوف بقى العويس الفاخر والزبدية. الزبدية السكر بتاعها لاحظت سكر خفيف. طبعا في ناس لما بتيجي بتعمل عصير المانجا، في ناس بتحط سكر على المانجا، وفي ناس بتعملها مانجا بيور من غير سكر، بتبقى مانجا فريش. هندخل الأول في الجودة. في الاتنين عدي الفاخر 8/8، وادي الزبدية عديها 7/8. أما السعر الزبدية الكيلو ب40 جنيه، فهتاخد 3/3. أما كيلو بقى العويس الفاخر ب120 جنيه، يعني صباح الفل، دي تاخد 2. كده حصل التعادل ما بينهم. ان كده ايه الزبدية 7 3 10 والفاخر 10. فهيوصلوا بقى ايه رقلات الترجيح، اول مرة يوصلوا معانا تعادل كده، ضربات ترجيح اللي ما بين بقى دي. ضربات الترجيح دي ايه هتبقى هي وحظها، هختار بقى انا كده يعني. فضربات الترجيح وجهة نظري هكسب العويس الفاخر، اديلها 11. فالعويس الفاخر وصلت معانا للفاينل. كده بقى نشوف الفاينل. الفاينل معانا النعومي والسكري والعويس الفاخر. كده مواجهة طاحنة جدا ما بين التلاتة، واحد مش عارف هيقيمهم ازاي دول. طبعا المانجا الواحد ايده لزقت وبقت في الفل،
طبعا المانجا من النصايح، طبعا بعد ما تاكل مانجا تحتوي على املاح كتيره، وطبعا الكلى هتتضر والجسم كله هيتضر بسبب الاملاح دي، فانت لازم تشرب ميه على قد ما تقدر كتير جدا جدا جدا. تشرب لك مثلا 3 لتر ميه مثلا، تقريبا يعني تشرب لك مثلا على قد ما تقدر اشرب ميه، عشان الوقت ايه جو حر وتبقى عاليه، وكمان بتاكل لي مانجا فيها املاح، فلازم يعني ايه تشرب ميه، ده لصحتك، نصيحه طبيه ايه، مش هتستخسر فيك حاجه. نشوفوا بقى نقيم الثلاثه دول كده. اول حاجه هنشوف السعر. سعر العويس الفاخر 120 جنيه، سعر النعومي 70 جنيه كيلو، سعر السكري الكيلو ب 40 جنيه. فندي السكري هنديله 3، والنعومي هنديله 3، والفاخر هنديله 2. اما الطعم اللي هو الجودة، فانا الواحد محتار بصراحة ما بين الثلاثة. هدي العويس الفاخر 8، وهدي السكري 6، وهدي النعومي 7. كده مجموعنا الفاخر اخد 10، والسكري 9، والنعومي كده 10. كده تعديلات كتير خالص، هنعمل ايه بقى كده؟ فسعر طبعا كده هنلجأ لنفس الفكرة، الترشيح من وجهة نظري. طبعا لو قلت قيمة قابل سعر اكسب النعومي. ليه تقول لي تكسب النعومي؟ لان النعومي سعرها نص سعر المانجا العويس الفاخر، يعتبر نص سعرها، هو 70 جنيه ماشي، ازيد 10 مش حوار. فانا شايف دي من وجهة نظري، وهنقول تقييمي طبعا الشخصي في الاخر. فكده معانا المركز الاول للنعومي، المركز الثاني هياخد العويس الفاخر، المركز الثالث هياخد السكري. ندخل في مواجهات الرابع والخامس والسادس، فنقيم ما بينهم بقى كده ايه الرابع والخامس والسادس، ونشوفوا ايه الفرق ما بينهم. هندي العويس عادي، معانا الزبدية ومعانا الصديقة. اول حاجة نشوف السعر. العويس العادي ب 85 جنيه، اما الزبدية ب 40 جنيه، والصديقة كيلو ب 70. يبقى كده هندي الزبدية 3، وندي الصديقة 2، وندي العويس 1. طبعا ده عشان السعر. فندخل بقى في الجودة. جودة هدي العويس هديها 8، والصديقة هديها 8. الزبدية من وجهة نظري مش للأكل، نلجأ لكده، فهنديها كده تنزل تبقى 5، تبقى هي 8، اديناها 5 من 8 في الأكل. كده معانا المركز الرابع، معانا المانجا الصديقة، المركز الخامس المانجا العويس العادي، المركز الأخير الزبدية. وهي طبعا الزبدية حلوة، كل أنواع المانجا حلوة، بس دي يعني إيه لو الأكل، الزبدية خليها للعصير عشان هي أقل نسبة سكر من وجهة نظري، ودي في الآخر وجهة نظري. كده معانا الترتيب. أول مانجا معانا فازت كانت معانا المانجا النعومي، معانا التاني المركز التاني المانجا العويس الفاخر، المركز التالت السكري، المركز الرابع كانت الصديقة، والمركز الخامس كان العويس العادي، والمركز الأخير كان الزبدية. ودي كانت حلقة النهاردة. زي ما قلت من وجهة نظري الشخصية، أنا أدي لو معاك فلوس ساعة غالية برضو تاخد مثلا العويس الفاخر ديت ساعة كمان يعني ايه متجابة، أعتقد ممكن تبقى ب100 كمان، يعني ايه 120 كتير عليها. التاجر مؤفر واخد اوفر برايس في السعر، يعني ايه شغل نصب كتير يعني. فانا شايف هي اخرها 100 حلو. فلو معاك فلوس جيب الفاخر، اديها وجهة نظري المركز الاول، المركز الثاني اديها للنعومي، المركز الثالث اديها للسكري، المركز الرابع اديها للصديقة، والمركز الخامس اديها للعويس العادي، والمركز الاخير الزبدية. فيعني كده ايه بدلت اول مركزين بس تقريبا من وجهة نظري. وكل انواع المانجا طبعا حلوه. انت لو جبت مانجا السكري اللي هي سعرها كويس، كيلو ب 40 جنيه حلوه وزي الفل وهتستمتع بيها وتبقى 100 100. جبت الصديقه ب 70 حلوه، النعومي حلوه جدا الاكل. عندك بقى عايز تعلى شويه جيب بقى العويس، عايز تنزل عايز تعلى اكتر جيب العويس الفاخر، الزبديه العصير والتخزين وكده. فبس دي كانت حلقة النهاردة. وطبعا انتظروا هنعمل حاجة بالمانجا دي في الآخر، هنعمل منتج وهنوريكم المنتج في الآخر ايه اللي حصل، ايه اللي عملناه ونفرجوه، فاستنونا. اهو ده المنتج اللي عملناه. انا سميتها المنجوجة، تاكلها من هنا وتلعب مع الدبدوبة في الحر اللي احنا فيه ده والجو الصعب ده. تضرب المنجوجة من ديت وتنزل الانسولين يضرب في الدماغ. حاجة يعني في منتهى خطيرة. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض عليه. نشوفوا بقى المنجوجة دي هتعمل فينا ايه ولا ايه.
بص الطبقات واللايرز كفايه عشان بقى ايه الدايت اتضرب اصلا. فدي المنجوجه تاخدها من هنا في الجو الصعب اللي احنا فيه ده، الجو النار ده، تاكلها ونقول بسم الله. دمار شامل، خطيره بجد خطيره. واحد يعني يص ولا تقول لي ركاني وانا مالي. المنجوجة حاجة تاني. ورقة وقلم يا ست الكل واكتبي معاها الوصفة. دي استخدمنا حاجات بسيطة يعني ايه، بدل ما تشتري تورتة الايس كريم اللي اسعارها، تورتة قصدي المانجا اسعارها ما شاء الله يعني ضربة في السماء، فيعني تعمل دي حاجة بسيطة. ممكن تعمل كيكة او تشتري كيكة جاهزة، او تجيب الكيكة المحشية كريمة دي، مش عايز اقول اسمها عشان ما اعملش اعلان للشركة. وبقى تستخدم بقى طبعا تجيب المانجا اللي انت عايزها، اي مانجا انت نوع بتحبه، وتجيب بقى كيس كريم شانتيه وتظبط الدنيا بقى وايه، تظبط وتفرد ويطلع معاك 100. الله الله. وصفة بسيطة وسهلة، مش محتاجة تكاليف جامدة يعني، حاجة يعني في المتناول، حوالي نص سعر أو ربع سعر التورتاية اللي كنت هشتريها، تورتاية المانجا، وأنت معاك الحاجة وأوفر، ويعني حاجة 100 خطيرة. طبعا لو عجبتك الحلقة متنساش اللايك والشير والسبسكرايب، وفعل الجرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. تابعني على السوشيال ميديا، لينكات في الديسكريبشن، وأشوفكم في حلقة جديدة من دوري أبطال الأكل على سبراي فود. سلام.